قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي المشاهدين، فأهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، نتحدث فيها عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما زلنا في حديثنا عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وفي رواية: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد، إخوتي، حديثنا عن سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه، واليوم نتحدث عن سياسته بعد توليه الخلافة. كيف كان منهجه وكيف كانت سياسته في إدارة شؤون المسلمين. نتحدث عن هذا بإذن الله سبحانه وتعالى، ثم نختم بشيء من صفاته. كان رضي الله عنه وأرضاه له سياسة تعتمد أولا على حكم الشورى بين المسلمين. اعتمد رضي الله عنه وأرضاه هذا المبدأ في دولته، فكان رضي الله عنه وأرضاه لا يستأثر بالأمر دون المسلمين، ولا يستبد عليهم في شأن من الشؤون العامة. فإذا نزل به أمر لا يبرمه حتى يجمع المسلمين ويناقش أهل الرأي معهم ويستشيرهم، وذلك عملا بقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. هذا كان محور عمله رضي الله عنه وأرضاه في سياسته مع المسلمين. وكان من مأثور الأقوال التي وردت عنه أنه كان يقول: لا خير في أمر أبرم من غير شورى. وقال أيضا: شاور في أمرك من يخاف الله عز وجل. كان هذا من جميل كلامه وحكمه رضي الله عنه وأرضاه. كان مسلك الفاروق رضي الله عنه جميلا في مسألة الشورى، فإنه كان يستشير العامة أول أمره فيسمع منهم، ثم يجمع مشايخ أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحاب الرأي منهم، ثم يفضي إليهم بالأمر ويسألهم أن يخلصوا فيه إلى رأي محمود، ثم استقر عليه رأيهم أمضاه ومشى به. فكانت هذه سياسته بالنسبة للشورى. من الأمور الأخرى التي كان يتمتع بها في سياسته في خلافته العدل والمساواة، وكان هذا متجليا واضحا في مواقف عديدة حصلت معه رضي الله عنه وأرضاه. أخرج الإمام مالك من طريق سعيد بن المسيب رحمه الله أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه اختصم إليه مسلم ويهودي. إذن هذه القصة: اختصم إلى سيدنا عمر مسلم ويهودي، فرأى عمر أن الحق لليهودي فقضى له، فقال له اليهودي: والله لقد قضيت بالحق. هذه قصة مشهورة كما أوردها الإمام مالك. إذن فهو يحكم بالعدل وإن كان الظالم مسلما وإن كان المظلوم
غير مسلم، وهذا هو شرع الله سبحانه وتعالى الذي ارتضاه لنا. ويروي سيدنا ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه قال: قدم عمر بن الخطاب حاجا فصنع له صفوان بن أمية طعاما، فجاءوا بجفنة يحملها 4، جفنة كبيرة وعاء للطعام يحملها 4، فوضعت بين يدي القوم يأكلون، وقام الخدام فقال عمر: أترغبونه عنهم؟ أي لا تطعمون الخدام، يعني الخدام قاموا من عن الطعام لا يأكلون مع أسيادهم. فقال عمر رضي الله عنه: أترغبونه عنهم؟ أي تأكلون هذا الطعام ولا تطعمون الخدم معكم؟ فقال سفيان بن عبد الله: لا والله يا أمير المؤمنين، ولكن نستأثر عليهم. فغضب عمر غضبا شديدا ثم قال: ما لقوم يستأثرون على خدامهم فعل الله بهم وفعل. ثم قال للخدام: اجلسوا فكلوا. فقعد الخدام يأكلون ولم يأكل أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه. يعني هذه مواقف عظيمة تدل على عدله وعلى سماحته وعلى مساواته رضي الله عنه وأرضاه. أيضا من القصص التي تروى عنه كان رضي الله عنه وأرضاه لا يأكل من الطعام إلا ما تيسر أو يتيسر لجميع المسلمين، فقد كان يصوم الدهر، فكان زمن الرمادة إذا أمسى أتى بخبز قد ثرد بالزيت، إلى أن نحروا يوما من الأيام جملا فأطعمها الناس وغرفوا له طيبها وأتي به، جيء لسيدنا عمر بأطيب ما في لحمها، فإذا قديد من سنام ومن كبد، فقال: أن هذا؟ فقالوا: يا أمير المؤمنين من الجزور التي نحرناها اليوم. فقال: بخ بئس الوالي أنا إن أكلت طيبها وأطعمت الناس كرداسها أو كراديسها. ارفع هذه الجفة، هات من غير هذا الطعام، فأتني بخبز وزيت. فجعل يكسر بيده من الخبز ويفرد الخبز بالزيت ويأكل رضي الله عنه وأرضاه، وأبى أن يأكل من تلك اللحم، من ذلك اللحم الذي جاء من الجزور التي وزعت على المسلمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ومن صفاته رضي الله عنه وأرضاه وسياسته في حكمه وخلافته أنه كان يعطي الحرية لأهل الكتاب. فلنا بذلك قصتين. أولهما روي أنه كان لعمر رضي الله عنه وأرضاه عبد نصراني اسمه أشق، حدث فقال: يقول هذا العبد: كنت عبدا نصرانيا لعمر، فقال عمر: أسلم حتى نستعين بك على بعض أمور المسلمين، لأنه لا ينبغي لنا أن نستعين على أمورهم بمن ليس منهم. يقول العبد: فأبيت. فقال عمر: لا إكراه في الدين. فلما حضرته الوفاة أعتقني وقال: اذهب حيث شئت. أعتقه سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه مع أنه كان نصرانيا وهو عبد عنده ولم يكرهه على الإسلام، ثم قبل وفاته أعتقه وقال: اذهب حيث شئت. هذه قصة أخرى ثبت عن عمر رضي الله عنه وارضاه أنه كان شديد التسامح مع أهل الذمة، هذا كلام العلماء، حيث كان يعفيهم من الجزية عندما يعجزون عن تسديدها. فقد ذكر أبو عبيد في كتاب الأموال هذه القصة أن عمر رضي الله عنه وأرضاه مر بباب قوم وعليه سائل يسأل، شيخ كبير، كان شيخا كبيرا وضرير البصر أيضا، فضرب عمر عضده من خلفه، يعني وضع يده على كتفه وقال: من أي أهل الكتاب أنت؟ فقال: يهودي، يعني أنا يهودي. قال: فما ألجأك إلى ما أرى، يعني ما ألجأك إلى أن تسأل الناس وتطلب منهم؟ فقال: أسأل الجزية والحاجة والسن. قال: فأخذ عمر بيده وذهب به إلى منزله، فرضخ له بشيء من المنزل، ثم أرسل إلى خازن بيت المال فقال: انظر هذا وضرباءه، يعني مثل الذين على شاكلته، فوالله ما أنصفناه أن أكلنا شبيبته
ثم نخذله عند الهرم، ووضع عنه الجزية وعن ضربائه الذين من قرنائه عفاهم من الجزية، وقد كتب إلى عماله معمما عليهم هذا الأمر، أن الذي يشيخ ويكبر وليس عنده ما يستطيع أن يسد به رمقه يعفى من الجزية. كانت هذه سياسته رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد هذا حديثنا عن زهده في طعامه وشرابه. لما ولي عمر رضي الله عنه وأرضاه أمر المسلمين بعد أبي بكر، مكث زمانا لا يأكل من بيت المال شيئا، حتى دخلت عليه في ذلك خصاصة لم يعد يكفيه ما يربحه من تجارته، لأنه اشتغل عنها بأمور الرعية. كان في الأصل تاجرا يتاجر، لكنه عندما صار خليفة للمسلمين لم يعد يتفرغ للتجارة، صار متفرغا لأمور المسلمين، فخسرت بذلك تجارته، ولم تعد مؤونته تكفيه ولا ماله يكفيه. فخرج على جماعة من الصحابة فسألهم: ما ترونه يحل لي من مال الله؟ ماذا يحل لي أن أخذ من بيت مال المسلمين؟ فقالوا: يا أمير المؤمنين، أنت أعلم بذلك منا. قال: إن شئتم أخبرتكم ما أستحل منه، ما أحج وأعتمر عليه من الظهر، وحلتي في الشتاء وحلتي في الصيف، وقوت عيالي شبعهم، وسهمي في المسلمين، فإنما أنا رجل من المسلمين. الحج والعمرة لباس لي في الصيف ولباس لي في الشتاء، قوت عيالي ما يشبعهم، وسهمي من المسلمين أي من الغنائم التي يأخذها منها المسلمون حينما يرجعون من الغزوات، الغنائم فتوزع فلي منها نصيب، فما أنا إلا رجل من المسلمين. قال معمر: وإنما كان الذي يحج عليه ويعتمر بعيرا واحدا، يعني ما أخذ قافلة يقول لكي أحج بها، أخذ بعيرا واحدا. هذه رواية. هناك قصة أخرى يرويها الربيع بن زياد الحارثي، يقول: وفد إلى عمر رضي الله عنه وأرضاه الربيع بن زياد، فأعجبته هيئته ونحوه، فقال: يا أمير المؤمنين، إن أحق الناس بطعام لين ومركب لين وملبس لين لأنت. وكان حين ذاك يأكل طعاما غليظا، فرفع عمر جريدة كانت معه، يعني صفحة، فرفع عمر جريدة كانت معه فضرب بها رأسه، رأس الذي كان يمدحه، هذا الربيع بن زياد، ثم قال: أما والله ما أراك أردت بها الله، يعني لم تكن مخلصا في كلامك، إنما تبغي شيئا، ما أردت بها إلا مقاربتي، يعني أن تكون قريبا مني، وإن كنت لعلها لأحسب أن فيك خيرا. ويحك، هل تدري مثلي ومثل هؤلاء؟ قال: وما مثلك ومثلهم؟ يعني يقصد الناس، يعني عامة الناس. قال: مثل قوم سافروا فدفعوا نفقاتهم إلى رجل منهم، فقالوا: أنفق علينا، فهل يحل له أن يستأثر منها بشيء؟ قال: لا يا أمير المؤمنين. قال: فذلك مثلي ومثلهم. ويحدث رضي الله عنه وأرضاه عن مكانته وموقفه: إنما أنا واقف على بيت مال المسلمين، أنا خليفة، إنما كأن الناس أعطوني أموالهم فهي أمانة عندي أنفق عليهم من أموالهم، فهل يحق لي أن أخذ من أموالهم شيء؟ فقال له: لا. قال: ذلك مثلي ومثل القوم. بعد هذا لنا قصة في الحديث عن بدء التاريخ الإسلامي، كيف كان التاريخ الإسلامي بدايته، وكيف سجل وترخ له. يروي ذلك عثمان بن عبيد الله قال: سمعت سعيد بن المسيب يقول: جمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم جميعا، فقال: متى نكتب التاريخ؟ سأل المهاجرين والأنصار، فقال له سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه:
منذ خرج النبي صلى الله عليه وسلم من أرض الشرك، يعني من يوم هاجر. قال: فكتب ذلك عمر رضي الله عنه وأرضاه. هذه رواية، وهناك رواية أخرى أيضا عن ابن المسيب قال: أول من كتب التاريخ عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه لسنتين ونصف من خلافته، يعني بعد سنتين ونصف من خلافته أمر بكتابة التاريخ، فكتب ل16 من المحرم بمشورة سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. رواية. ورواية أخرى عن ابن حجر، روى ابن حجر في سبب جعلهم بداية التاريخ شهر محرم، أنه كان بداية التاريخ، طبعا بداية التاريخ الهجري هو شهر محرم، فما سبب ذلك؟ روى ابن حجر ذلك، قال: سبب جعلهم بداية التاريخ في شهر محرم وليس في ربيع الأول الشهر الذي تمت فيه هجرة الحبيب صلى الله عليه وسلم، أن الصحابة رضي الله عنهم الذين أشاروا على عمر وجدوا أن الأمور التي يمكن أن يؤرخ لها 4. حينما أشاروا على عمر رضي الله عنه وأرضاه بكتابة التاريخ، وجدوا أن الأمور التي ممكن أن، أو الأحداث التي يمكن أن يترخ لها في التاريخ الهجري 4 أحداث. أولها مولد الحبيب صلى الله عليه وسلم، ومبعثه أي حينما بعث لقومه، هجرته صلى الله عليه وسلم، وفاته. 4 أحداث، إما مولده وإما مبعثه وإما هجرته وإما وفاته صلى الله عليه وسلم، وجعلوا يتشاورون فيما بينهم حول انتقاء واحدة منها. يقول ابن حجر: ووجدوا أن المولد والمبعث لا يخلو من النزاع في تعيين سنة حدوثه، وأعرضوا عن التأريخ بوفاته. إذا الاثنتين التغت، المولد والمبعث فيه شك في التاريخ، فيه نزاع، ليس هناك تحديد بالضبط. وأما الوفاة فأيضا أعرضوا عنها. لماذا؟ يقول ابن حجر: لما يثيره من الحزن والأسى عند المسلمين، فلم يبقى عندنا إلا الهجرة. وإنما أخروه من ربيع الأول إلى محرم لأن ابتداء العزم على الهجرة كان في المحرم، في شهر محرم، إذ وقعت بيعة العقبة الثانية في ذي الحجة وهي مقدمة الهجرة، فكان أول هلال استهل بعد البيعة والعزم على الهجرة هو هلال محرم، فناسب أن يجعل مبتدأ للتاريخ الهجري. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد هذا إخوتي نتحدث عن اللقب الذي لقب به سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، لقب أمير المؤمنين. يروي ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وارضاه سأل أبا بكر ابن سليمان بن أبي خيثمة لما كان أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه يكتب من أبي بكر خليفة رسول الله، ثم كان عمر رضي الله عنه وارضاه يكتب بعده من عمر خليفة أبي بكر، ومن أول من كتب أمير المؤمنين؟ فقال: حدثتني جدتي الشفاء، وكانت من المهاجرات الأول، وكان عمر إذا دخل السوق دخل عليها. قالت: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه إلى عامل بالعراق أن ابعث برجلين جلدين نبيلين أسألهما عن العراق وأهله. فبعث إليه صاحب العراق بلبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم، رجلان أتيا من العراق يستفسر عمر منهما رضي الله عنه وأرضاه عن أحوال العراق. من؟ لبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم، قدما المدينة، فأناخا راحلتيهما بفناء المسجد، ثم دخلا المسجد فوجدا سيدنا عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه، فقال له: يا عمرو استأذن لنا على أمير المؤمنين. فدخل سيدنا عمرو بن العاص فقال:
السلام عليك يا أمير المؤمنين. فقال له عمر: ما بدا لك في هذا الاسم يا ابن العاص؟ لتخرجن مما قلت، يعني ادرك هذا الكلام. قال: نعم. قدم لبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم فقالا: استأذن لنا على أمير المؤمنين. فقلت: أنتما والله أصبتما اسمه، إنه أمير ونحن المؤمنين. فجرى الكتاب بعد ذلك أن يكتب من عمر بن الخطاب أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه. آخر شيء نختم به كلامنا عن سيدنا عمر في هذه الحلقة المباركة إن شاء الله تعالى، حديثنا عن أحد صفاته التي كانت تملكه وتملك قلبه رضي الله عنه وأرضاه. كانت من الصفات التي تملكه وتملك قلبه وظاهرة جلية واضحة للذي يرى حاله رضي الله عنه وأرضاه. هذه الصفة شدة الخوف من الله سبحانه وتعالى، وكان يحاسب نفسه دائما. فكان يقول رضي الله عنه وأرضاه: أكثروا من ذكر النار، أكثروا من ذكر النار فإن حرها شديد وقعرها بعيد ومقامها حديد أو مقامها حديد. وجاء ذات يوم أعرابي إليه فوقف عنده، جاء إلى سيدنا عمر يطلب حاجة، فوقف عند سيدنا عمر وقال له أبيات. قال: يا عمر الخير جزيت الجنة، يا عمر الخير جزيت الجنة، جهز بناتي وأمهن، أقسم بالله لتفعلنه. فأعجبه سيدنا عمر صيغة كلامه فأراد أن يداعبه، فقال له: فإن لم أفعل ماذا يكون يا أعرابي؟ فالأعرابي عندما سمع أمير المؤمنين يتحدث هكذا قال: أقسم أني سوف أمضينه. فعمر أراد أن يكمل سؤاله، قال: فإن مضيت ماذا يكون يا أعرابي؟ يعني ماذا سيحصل؟ فقال: والله عن حالي لتسألنه، والواقف المسؤول بينهن يوم تكون المسألات ثم إما إلى نار وإما إلى جنة. فلما سمع منه عمر هذا الكلام رضي الله عنه وأرضاه خر يبكي حتى ضلت لحيته بدموعه رضي الله عنه وأرضاه، ثم قال: يا غلام أعطه قميصي هذا لذلك اليوم لا لشعره، والله ما أملك قميصا غيره. كان عنده قميص فأعطاه إياه. وهكذا بكى أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه بكاء شديدا تأثرا بشعر ذلك الأعرابي الذي ذكره بموقف يوم القيامة، موقف الحساب، موقف الوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى حينما يسأل العبد عن كل صغيرة وكبيرة عملها في هذه الدنيا، حيث ألم يقل ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن كانت خيرا ذرة من خير سوف يراه يوم القيامة، وذرة من شر سوف يراه يوم القيامة. بكى سيدنا عمر من حال هذا الإعرابي وكلامه، مع أنه لا يذكر أنه ظلم أحدا من الناس رضي الله عنه وأرضاه، ولكنه لعظيم خشيته وخوفه من الله سبحانه وتعالى كانت دموعه تنهمر عندما يذكر العقاب ويذكر الوعيد ويذكر يوم القيامة ويذكر له الوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى. كان رضي الله عنه وأرضاه يحاسب نفسه دائما، وكان من عظيم كلامه الذي اشتهر بين الصحابة رضي الله عنهم أنه كان يقول:
حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا، وتهيئوا للعرض الأكبر. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. وكان من شدة خشيته لله تعالى ومحاسبته لنفسه يقول: لو مات جدي بطف الفرات، أي على طرف الفرات، لو مات جدي بطف الفرات لخشيت أن يحاسب الله به عمه. يعني لما مات؟ يحاسبني به، لما مات هذا الجدي وأنت ملك هذه الأرض وخليفة المسلمين. وعن سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه على قتب يعدو، فقلت: يا أمير المؤمنين أين تذهب؟ فقال: بعيرا لد من أبل الصدقة أطلبه. رآه يعني يسرع على دابة يريد أن يلحق شيئا، فقال: ماذا بك يا أمير المؤمنين، أين تذهب؟ فقال: إبل من إبل الصدقة هربت فأردت أن ألحق بها وآتي بها. يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: أذللت الخلفاء بعدك يا عمر، أذللت الخلفاء بعد، من شدة تواضعه. يعني هو خليفة المسلمين يلحق إبلا لأنها هربت. طب له حاشية وعنده خدم، لماذا لا يأمر أحدا من الناس أن يأتي بها؟ أبى إلا أن يكون بنفسه. فقال، يقول سيدنا علي: فقلت: أذللت الخلفاء بعدك. فقال: يا أبا الحسن لا تلمني، يا أبا الحسن لا تلمني، فوالذي بعث محمدا بالنبوة صلى الله عليه وسلم لو أن عباقا أخذت بشاطئ الفرات لأخذ بها عمر يوم القيامة، لحوسب يعني عليها عمر يوم القيامة. رضي الله عنه وأرضاه، رضي الله عنه وأرضاه. هذا الفاروق استحق أن يكون فاروقا، فرق الله تعالى به بين الحق والباطل. رضي الله عنه وأرضاه وعن هذه الصفات الحميدة التي كانت عنده. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إخوتي في الله، هذا كان حال الفاروق خليفة سيدنا أبي بكر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه. وهذه كانت سياسته كما تحدثنا وقلنا، حيث إن سياسته في الدولة اعتمدت على الشورى وعلى الحرية لأهل الكتاب وعلى العدل والمساواة. وتحدثنا أيضا عن أعظم صفة كانت تتجلى فيه رضي الله عنه وأرضاه، هي صفة الخوف والخشية من الله سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، سيدنا عمر يضرب لنا أعظم نموذج لتلميذ تخرج من مدرسة الحبيب صلى الله عليه وسلم. أمعقول حينما نتذكر كيف كان عمر رضي الله عنه وأرضاه قبل الإسلام وكيف كان بعد الإسلام؟ إن الذي جعل عمر الذي كان يئد البنات في الجاهلية ويشرب الخمر ويعبد الأصنام هو نفسه عظيم الإسلام أمير المؤمنين. إن الذي جعله هو الإيمان بالله سبحانه وتعالى وزرع الحبيب صلى الله عليه وسلم في قلوب صحابته وفي قلب عمر، حيث حديثنا عنه رضي الله عنه وأرضاه، حيث زرع في قلبه رضي الله عنه وأرضاه قيم الإسلام وعظمة هذا الدين، وزرعت في قلبه معاني الإيمان الحقيقية وأخلاق الحبيب صلى الله عليه وسلم. حق لنا أن نترضى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم وأرضاهم جميعا. ما زال الحديث له شجون، ولكن بهذا نقف نصل إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بعلم الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، وأن يجعلنا من الذين اقتدوا واهتدوا بهديهم
كما نبأنا وأخبرنا وعلمنا حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال أصحابي كالنجوم بمن اقتديتم اهتديتم. رضي الله عنهم وأرضاهم جميعا. اللهم يا أرحم الراحمين اجعلنا من الممتثلين لحبيبك صلى الله عليه وسلم المتشبهين به وبصحابته رضي الله عنهم وأرضاهم، إنك سميع قريب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الصحابة والقرابة سنة